السلام عليكم. وعليك السلام. والله عيسى اللي عندك الحق، حافظ دراجي في زوين. حافظ دراجي؟ في زوين. في الزوين، ايه في الزوين، ايه في الزوين، ايه عرفته. لا علينا، ايه شبين سمعتهم في زوج علاه. ايه انت هضرت قدامهم انت. انا مش هدرت قدامهم، انا اعطيتك الاخيرة اللي قلت لك اسرائيل تدخل بلا كريم في الشتاء. حفتر دركاتي وين راه؟ او على الابواب. انا قلت لك معيطوا لسليمان شنو واللي هو جزائري. هاتو خوتنا الليبيين ما نخافش منهم، يبقوا اشراف ومالي خير وبو خالفيه ومعروفين وجدهم شكون امر المختار وبلا عرقه ملون، ونعطيك حتى منين اصل الاصول الحقيقية كاع l'essentiel. فكنا من الاصول ومنين انت ومنين انت، احنا كلنا بني ادم. انت خلاص هذا كنتم والفتوا عمري انايا جيبوا لي ان تبغوا هاد الحوايج انتم. ايه الخرطي يجيبوا لك ناس مخروطه بطاوه، ناس يعودوا بالله تبقى تقيه كي تشوفهم publicité الاشهار. ايه واما اللي يقول الحقيقة واللي يقول الصح تمشوا. المحب يتهان واللي يشوه يتجازى. ايه حفتر راه على الابواب، الا حفتر على الابواب. باك علاه واش قال الاخر؟ قال لك jamais صرات ها، وقال لك قبل كانت تصرى مناوشات بين الرويصات والحراش والمولوديه والاخر، بصح حنا jamais صرات اللي يدعي حب الجزائر وهو حاب يدخل اسرائيل بلا كريم في الزوين. واش قال؟ قال لك ناس استعملت الديانة والهاويه. نقطة، اخرج من ال sport تاعك. وفي نفس الوقت قلت انا ما نتبعش كره القدم، ما نتبع الكواليس من وراء كره القدم. بصح الانسان اللي باش يحكي surtout هنا في الجزائر، دوك كون تروح لالماني ولا تروح للايطالي ولا تروح للبريطاني ولا تروح اللي يحط ترامب ويحط نتنياهو، تقول له شكون البلاصة اللي الخيرات ما كان فيها حتى بلاصة، يقول لك الا اهل الجنوب يعني الجزائر. باش انت المرة الجاية قلت نقاط وجبت معلومات، انا نعطيك حتى انتم اصلا كاين بعض الناس اللي برا لاباس، بصح ماكش عارف شكون اللي راح يحط في ترامب ونتنياهو. سمعت الكلام مني انا من نهار اللي قلت لك عندك ناس حابة اسرائيل تدخل بلا كريم. صح هاي صارت حادثه ما فقتولهاش. واللوم surtout اهل الجنوب، والله الا اللوم. انا ما نطيق نكره فيهم حتى واحد، non مش كي نقول الجنوب ما نطيق نكره حتى انسان، انا ما نعرفش نكره اصلا. ممكن حامي صح، وقلت لكم واحد الوقت الناس اللي حامية وتزيد الهضرة باين محب. الفرق بين الانسان حتى وزاد الهضرة، روح شوف حالته، ممكن راه امه مريضه، ممكن بيو راه مريض، ممكن بيو مازال معلق تصوير جدو مقطع، وبعد يقعد في وسط الجزائر ومش طايق حتى يشوف خدمة ولا يعطوه دار ولا ارض. وتجي ناس ما تعرف ولا طفل ولا طفل يدي ويبيع ويزيد يهين اللي يحب الوطن من شوية. لا عليك من بعد تقول لي اعداء الوطن حتى ولا قدر الله نفرضوا هذه دخل العدو. انت هو رجيلك، انت اللي قلت العدو ودخل. non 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 نحكي لاي اطار، اي اطار، لان النهار اللي قلت لكم كاينه ناس حابة تنوض لك مشكل لانك انت اللي حبيت العدو يدخل. واما من ناحية jamais صرات، ما jamais شفنا الرخص بحد عينيه والنفاق بحد عينيه. non non مش نحكي لها في الزوين. انت واحد الوقت ما كانش غير حاب الوزارة، هذا قال لك نقدر نروح للوزارة، نروح الرئاسة. كاينه نقطة انا مش شوف الشعب الجزائري سمع مليح هذه الكلمة، ماهوش غبي. انا ما نقول لا رويصات لا الحراج. الشعب الجزائري علاه يبغي مجال ما او ماهوش به كره القدم، في نفس الوقت حب يبين لكم يا انتم مسؤولين ولا قيادة باللي رانا نبقوا هذه الارض لحنا كلش في حب شيء ما اللي تفرحنا. ما الكلمات اللي يفهموا انتم surtout في زوين. نقطة نعطي انت كنت قدرت تجيب اللي حط ترامب ونتنياهو ثم نتحيل كل عاد يزيد. قلنا لكم حفتر راه على الابواب، المرة الجاية تاع الديانة. ويدخلوا له، يدخلوا الديانة الهوية. السي محمد نخرجوا نقدر الاختلاف رحمه، نختلفوا معليش. تاليا قال كيفاه انسى كرة القدم، الاموال هذه اللي راهي تروح غير هكا، صح اهل الخيرات في احسن مستشفيات واحسن ملاعب، لانهم رؤساء يجوا يداووا هنا، ويجيك واحد يقول لك القسم الاول normalement انتم تاع الجنوب من وين يخصكم تسيير، كون جا اللي هو تسيير كلش راه عندنا هنا رؤساء يجي يداوي، مش غير القسم الاول، لانه احنا شادين في شكون؟ شادين في شكون؟ ربي وجدودنا قال لك احنا متنا عليها، انتم ما تخلوهاش تضيع. يحاولوا يفهموا بعض الاشخاص، خلاص نساو حافظ دراجي وانت في زوين وجماعتك اللي راك من برا والعارضه، حاولوا تفهموا راه حفتر على الابواب. علاه قلت لكم انا ضربه الحراش ورويصات بيه باش يحلوا الباب منه. نعطيكم لمحه على بالي ما نسيتو، شو اللي راح لليبيا هذاك وتصور مع هذيك، شفتوا هذيك التونسية اللي جات، شفتوا تاع المغرب واحد الوقت، شفتوا تاع المغرب واحد الوقت قاعدين يقول بشار لينا، شفتوا مالي مؤخرا واش دار، شفت بوركينا فاسو واش دار. قلت لك عندك ناس حابة العدو يدخل بلا كريم، وعندك ناس والله ما تعرف لا حب وطن لا مجاهدين. المهم الاموال راهي كاينه، وحتى الا تخلطت ما عادش يحوسوا على وزارة ولا رئاسة، المهم لقحونا وهاي ليكم الجزائر. هما تبان لهم ساهله الجزائر، او مش عارف حتى غدوه كانت تخلطت والله يوم اللي يروحوا هما هذاك الوقت باساس واش مستعرف اللي كل دولة مسلمة سواء عربية وغير عربية كاينه ناس هما اللي سبب الامة الاسلامية على حتى عدتها عليك السلام اللي خوتنا غزة عاد يموتوا بالبرد والمصر، نبداو بهم هما باش ترجع الراية من جديد والسلام. وراكم تخبطوا القلب، الفو يا توفو يا قسما عظما العدو غدوه نتاع سلام.